السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي ان شاء الله تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا بروميير ولا لا سو بارتي بتيت اف غنديروا فيها لا كورب دو لا فونكسيون الين. دونك اشنو عطاونا هنايا؟ قالوا لنا سوا سي دو الين لا كورب représentative de la fonction ln dans un repère orthonormé. غناخذ واحد الروبير اللي هو اورثوغونال او نورمي. اورثوغونال راه هي خصو يكونوا دوك لي زاكس متعامدين، او نورمي هو غتاخذ لا نورم تاع ديك الفيكتور اي تاع لا باز كتساوي لا نورم تاع جي. مزيان، اول بوين عندنا هنايا هي عندنا لا ليميت كون اكس طون فير 0 بلس تاع الين دو اكس ايكال موال لانفيني. دونك باش نكونستروي لي كورب خصنا نستعملو هادشي. دونك اول معطى هو اون لا ليميت كون اكس طون فير 0 بلس 0 ا دروات تاع الين دو اكس تيكالا شحال؟ تيكالا موال لانفيني. مزيان، نحاول نشرح لكم هاد الليميت اش كتعني. اش كتعني هاد الليميت هادي؟ هي كون ملي كون اكس طون فير ملي يكون اكس طون فير 0 ملي يكون اكس كيقرب لزيرو من جهة الاعداد اللي كبر من زيرو كنوطيوها 0 بلس. اشنو عندنا؟ عندنا لا فونكسيون ولا الين دو اكس كتقرب لموال لانفيني. مزيان، ملي اكس كيقرب لزيرو ا دروات الين دو اكس فين كتقرب لموال لانفيني. لا كورب مناش كيتكون لا كورب؟ دابا ناخذ في المثال هاد لا كورب هذا، نسيبوزي عندي شي روبير بحال هكا ولا كورب هو هذا، غير نسيبوزي صافي. هاد لا كورب هذا مناش كيتكون من دي بوين، كيتكون من يون انفينيتي دي بوين. مزيان، كل بوين من شنو عندها لابسيس اكس وعندها لوردوني اف دو اكس. مزيان، من هاد الشيء اش غنقولوا بان لا كورب تاع لا فونكسيون الين غادي يكون كيقرب البوين. هاهي هنا دابا بلاصه هنا اف دو اكس غنديروا الين دو اكس ملي يكون اكس كيقرب لزيرو ا دروات الين دو اكس فين كتقرب موال لانفيني. بمعنى اخر سي دو اف ولا لا كورب تاع لا فونكسيون الين كيقرب لهاد البوين هذا، كيقرب لهاد البوين. شنو هي البوين؟ هي زيرو موال لانفيني. مزيان، هاد الكتابه راها ما كايناش ولكن نحاولوا نقبلوها حيت ما كايناش بوين دوردوني موال لانفيني. صافي، احنا غير غنسيبوزيو باننا راه وصلنا لموال لانفيني، واخا ما عمرنا ما غادي نوصلوا. دونك سي دو اف كيقرب لهاد البوين. مزيان، غنمشي لهنا فين هي البوين 0 موال لانفيني. هنا 0 هي اكس وموال لانفيني هي الين دو اكس. دونك فين هي البوين في هاد الروبير اللي لابسيس تاعها 0 ولوردوني تاعها كيقرب لموال لانفيني؟ فين هي البوين 0 موال لانفيني؟ البوين 0 موال لانفيني داكم بالنسبه للابسيس 0 هي هادي، وفين هي موال لانفيني هي هادي. دونك هاد البوين هاد البوين اللي لتحت هادي هي البوين 0 موال لانفيني. دونك لا كورب تاع لا فونكسيون الين غيبدا يقرب لديك البوين. ردوا البال، راه ماشي قلت لكم غيوصل ليها، غيبدا يقرب ليها. دونك سي دو اف غيجي بحال هكا كيقرب لهاد البوين هذا. ردوا البال، راه ما قاساش، غير غيبدا يقرب ليها. مزيان، كيقرب ليها. دونك اش غنقولوا هادشي اللي مكتوب هنايا. دونك الا حسبتي هاد لا ليميت ولا نفترضوا شي فونكسيون حسبتي لا ليميت في 0 بلس ولقيتي موال لانفيني. دونك اش كيعني؟ الا قال لك انتربريتي جيومتريكومون الريزولت اللي لقيتي، اش غتقول بان لا كورب تاع لا فونكسيون اللي عندك في هذه الحاله الالين ادمي لاكس ديزوردوني كوم اسيمبتوت. دونك لا كورب تاع لا فونكسيون الين راه كيقبل هاد لاكس هذا اللي هو لاكس ديزوردوني كوم اسيمبتوت. زعما ملي يكون اكس كيقرب ل 0 بلس من 0 ا دروات لا كورب غيبدا يقرب لهاد لاكس هذا. داكشي علاش قلنا اسيمبتوت غيبدا يقرب ليه. مزيان، دونك سالينا مع البوين الاولانيه. دابا غندوزو للبوين الثانيه.
دونك من ديك ليميت شنو عطانا هاد اللعيبه اللي درت هنايا سي دي اف السي تاع لا فونكسيون الين غيبدا يقرب لهنا غيبدا يقرب غير بشويه. علاش ما درتش من جهه اليسار؟ لان عندي في لا ليميت 0 بلس كون كانت 0 موان غندير غيبدا يقرب من هاد الجهه. دابا عندي 0 بلس غيبدا يقرب من هاد الجهه. مزيان. في البوان الثاني شنو عندي تمايا؟ اول حاجه بعدا خصكم تعرفوها هي هادي لا ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني تاع الين دو اكس، هادي راها كتساوي بلس لانفيني. اسمحوا لي عافاكم نقاد شويه هادشي. مزيان. هادي منين جبتها هي هاد لا ليميت بلس لانفيني تاع الين دو اكس هي بلس لانفيني. مزيان. عطاونا هنايا عطاونا بان اي اون هذا معطى عطاونا بان لا ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني تاع الين دو اكس سور اكس. دونك الا عقلتو على ديك الخطط تاع لي برونش انفيني عطاونا نفترضوا عطاونا شي فونكسيون ملي كتحسب لا ليميت في الانفيني وكتلقى لانفيني كتمشي تحسب لا ليميت تاع اف دو اكس على اكس. في هذه الحاله اف دو اكس هي الين هذه عطاوها لنا هي 0 دونك لقينا 0. مزيان. اول حاجه بعدا نمشيو نحللوا هاد لا ليميت هذيك شنو فيها ملي اكس كيقرب لبلس لانفيني الين دو اكس فين كتقرب لبلس لانفيني اوتوماتيكمون شنو خصك تستنتج انت بان لا كورب تاع لا فونكسيون الين غيبدا يقرب لهاد البوين هذا. مزيان. غيبدا يقرب لهاد البوين. غنرجع لهنايا فين هي البوين بلس لانفيني بلس لانفيني في لابسيس و بلس لانفيني في الاردوني غتمشي لاقصى هنا فين حبستي. هذه هي بلس لانفيني بالنسبه لاكس وفين هي بلس لانفيني بالنسبه لالين دو اكس هي هاد. دونك هذه هي البوين هاد البوين هاد. سمحوا لي عفاكم هاد البوين هاد البوين راه هي بلس لانفيني في الاكس لابسيس تاعها ورا بلس لانفيني وبالنسبه للاردوني تاعها هو بلس لانفيني. دونك سي دو اف غيبدا يقرب لديك البوين. دونك سي دو اف غيبدا يقرب لهاد البوين. مزيان. هذه هي البوين. صافي ما بغيتش نخسر لكم هادشي. هذه هي البوين. دابا السي دو اف غيبدا يقرب لديك البوين. دابا هنا البوين ما عرفناش واش غيبدا يقرب بحال هكا ولا غيبدا يقرب بحال هكا. مزيان. ملي كتحسب هاد لا ليميت بلس لانفيني تاع الين دو اكس على اكس دونك الا لاحظتوا بعدا في الحالات بجوج راه السي دو اف كيبعد على هاد اللاكس هذا. ردوا البال هنا المسافه راه غادي وكتزاد. شوف هنا المسافه كانت هكا شويه كانت هكا غادي المسافه كتكبر وتا في الحاله الثانيه حتى في هذه الحاله المسافه كانت هكا غادي المسافه غادي وكتكبر. دونك السي دو اف في الحالات بجوج ماشي السي دو اف لا كورب تاع لا فونكسيون الين راه في الحالات بجوج كيبعد على اللاكس تاع دي زابسيس. مزيان. ولكن ملي كنحسبوا هاد ليميت كنلقاو 0 مزيان. دونك لا كورب تاع لا فونكسيون الين غيكون ادمي لاكس تاع دي زابسيس كوم برونش بارابوليك او فوازيناج دو بلس لانفيني حدا بلس لانفيني. ملي كنقولوا برونش بارابوليك ماشي بهذه الطريقه هذه ماشي بهذه لا بهذه بالطريقه هذه. مزيان. دونك غنرجعوا هنا. دونك بعدا الا حسبتي هاد لا ليميت بلس انفيني لقيتي بلس انفيني ولا عندك هادشي دونك الا قال لك انتربريتي ولا يوتيلي لي برونش انفيني اش غادي غنقولوا هادشي اللي مكتوب هنايا بان لا كورب تاع لا فونكسيون الين ادميون برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي زابسيس. علاش؟ لان لقينا 0 نورمالمون هنايا خصني نكتب هنا او فوازيناج دو بلس لانفيني دونك نرجع دابا لهادشي. دونك لا كورب ها هنا درناها بالكحل غيبدا يقرب لهاد البو ولكن ماشي بهاد الطريقه هادي ماشي غادي يقرب بحال هكا لا بهاد الطريقه هادي. مزيان. ردوا المرا ما درتش الطريقه هادي لا ملي كنقولوا برونش بهاد الطريقه هادي. مزيان. دابا غنمشي للبوين الثالثه. تبعوا معايا في البوين الثالثه عافاكم شنو عطاونا تما. دونك غناخد سوا واحد الاكس ابارتيان
l'intervalle ouvert 0 plus infini. مزيان. On a la dérivée الثانية تاع إلين دو إكس. أشنو كتساوي هادي؟ هي غنمشيو نديريفيو الإلين جوج المرات، معنى آخر إلين بريم دو إكس، هادي غنعاودو نديريو لها لا ديريفي. مزيان. دونك لا ديريفي الثانية ها هي. أشنو هي لا ديريفي الأولى تاع الإلين؟ هي ان سور اكس. هادشي جناه دابري لا ديفينيسيون تاع الإلين. علاش؟ لأن هي البريميتيف تاع ان سور اكس. اش كيعني لا بريميتيف؟ من اخر بارمي لي كونديسيون تاع لا ديفينيسيون هي لا ديريفي تاع الإلين كتساوي ان سور اكس. مزيان. غنكمل دابا. شنو هي لا ديريفي تاع ان سور اكس؟ هي موان زان على اكس كار. دونك اش غنقولوا بان بوغ توت اكس ابارتي لهاد لانترفال هذا لا ديريفي الثانيه تاع الإلين دو اكس راه هي موان زان على اكس كار. كي دايره اكس كار على هاد لانترفال هذا غادي تكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك موان زان على اكس كاري غادي تكون ستريكتومون نيجاتيف. ملي كنشوفوا لو سين تاع لا ديريفي الثانيه شنو كيعطينا لا كونكافيتي تاع لا كورب. لا كونكافيتي تاع لا كورب بمعنى اخر واش لا كورب غنشوفوا واش لا كورب كيشوف لتحت بحال هكا ولا كيشوف الفوق. مزيان. هنايا فوقاش كنقولوا راه كيشوف لتحت، فوقاش لا كورب غيكون كيشوف لتحت. الا كانت لا ديريفي الثانيه بحال هاد الحاله نيجاتيف، هنا كنقولوا بان لا كورب راه كونكاف. وملي كتكون لا ديريفي الثانيه ستريكتومون بوزيتيف لا كورب كيشوف الفوق، كنقولوا بان راه كونفيكس. مزيان. اشنو هي المعنى تاع كونكاف؟ لا فري ديفينيسيون شنو هي ان بان لا كورب راه كيخلي سي طونجونت، كيخلي لي طونجونت تاعو الفوق، كيخلي لي طونجونت الفوق. في المثال في هذا البوين هذا غيكون الطونجونت هو هذا. الا رديتو البال راه الطونجونت الفوق. في هذا البوين هذا الطونجونت راه هو هذا، غيكون كيخلي الطونجونت الفوق. في هذا البوين هذه غيكون الطونجونت بحال هكا. رديتو البال في الحالات كل لا كورب كاع في هذا الانترفال هذا من هنا حتى لهنا ديما كيخلي لي طونجونت الفوق. دونك كنقولوا راه كونكاف. والعكس بالنسبه للكونفيكس كيخلي لي طونجونت لتحت. في المثال في هذا البوين غيكون الطونجونت شي حاجه بحال هكا. الا رديتو البال راه الطونجونت هو اللي تحت. في هذا البوين غيكون الطونجونت شي حاجه بحال هكا. الا رديتو البال راه الطونجونت هو اللي تحت. مزيان. دونك في هذه الحاله شنو لقينا بان لا ديريفي الثانيه راه ستريكتومون نيجاتيف. دونك لا كورب غيكون كيشوف لتحت، بمعنى اخر غيكون كونكاف، بمعنى اخر كاع لي طونجون تاعو غيكون كيخليهم الفوق. دونك لا كورب عندنا تاع لا فونكسيون الين غيكون كيشوف لتحت، غيكون كيشوف لتحت ماشي كيشوف الفوق. وملي كنقول كيشوف لتحت راه ماشي بالضروره خص يجي بالدوره بحال هكا، لا، المهم يقدر يكون غادي غير بحال هكا. وعاوتاني ملي كنقول كيشوف الفوق راه ماشي بالضروره خص يكون بحال هكا، لا، يقدر يكون غير شي حاجه بحال هكا. رديت البال ديما راه ديما كيشوف الفوق. اخا ما كملناش. مزيان. دونك لتا شنقولوا هنا لقينا لا ديريفي الثانيه راه ستريكتومون نيجاتيف بوغ توت اكس ابارتي لهاد الانترفال. دونك لا كورب تاع لا فونكسيون الين امالو راه كونكاف. مزيان. كونكاف. اشنو هي كونكاف؟ هو راه ديما كيشوف لتحت. دونك لا كورب عندنا مشى من هاد البوان لهاد البوان. رديتو البال شنو عندي هنا؟ عندي من زيرو خارجه حتى بلوس لانفيني. من زيرو ملي يكون اكس من زيرو خارجه حتى بلوس لانفيني ديما لا كورب غيمشي من هاد البوان لهاد البوان. دابا ها هي البوان وها هي البوان. ملي كنقول كونفيكس كيمشي بحال هكا ديما. انا شوف هاد الخط هذا ديما كيخلي داك الخط الفوق. يقدر يمشي بحال هكا يقدر يمشي بحال هكا، المهم ما كيهمناش. المهم راه ديما كيشوف الفوق. الا كان كونفيكس دابا حنا عندنا كونكاف. دونك غيمشي من هاد البوان لهاد البوان غيخلي هاد الخط هذا لتحت. دونك يقدر يمشي بحال هكا يقدر يمشي بحال هكا. مزيان. دابا عندنا في هاد الحاله كيفاش داير لا كورب تاع لا فونكسيون الين راه كونكاف. دونك هاد الخط هذا غيخليه لتحت كونكاف، من اخر لا كورب غيبدا يشوف لتحت. مزيان. ولكن دابا ما عرفناش منين غيفوت هنايا، واش غيفوت من هنا ولا من هنا ولا من هنا. غير هنا غنستعنوا بدي بوان. عندنا الين تاع هي زيرو، الين دو هي زيرو. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان لا كورب راه غيكون كيمر من هاد البوان زيرو. البوان دابسيس ودوردون زيرو فينا هي هاد. دونك لا كورب خص يكون كيمر من هاد البوان. هنا ما عرفناش شنو غنديرو عاوتاني. الا كتعرفوا راه عندنا الين تاع يقالا 1 الين دو يقالا 1. من اخر اش كاين هادشي؟ كيعني بان لا كورب راه كيمر من البوان دابسيس يدوردوني 1. هذيك شحال كتساوي تقريبا 2.7. ها جوج تقريبا فاصله 7. دونك فين هي هاد البوين هادي؟ هادي هي فين هي 1 هي
هذه هي البوان او 1. دونك لا كورب غيكون كيمر من هنا، وما تنساوش راه كيشوف لتحت. علاش؟ لانه كونكاف. دونك كيفاش غيكون ستيلو اف؟ غيكون شي حاجه بحال هكا. لا كورب تاع لا فونكسيون الين غتكون شي حاجه بحال هكا. ردوا البال معايا، هذا راه اسيمبتوت، دونك غيكون كيقرب ليه بشويه، ماشي متوازين، يقرب ليه بشويه. دونك لا كورب تاع لا فونكسيون الين راه داير شي حاجه بحال هكا. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دونك هذا هو السي دو لا فونكسيون الين. لا كورب بالضبط هو هذا اللي قدامكم، لا كورب دو لا فونكسيون الين. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا سو بارتي الجاي، غادي نديرو فيها لي ليميت فوندامونتال دو لا فونكسيون الين، ومن بعد غنابليكي معكم هاد لي بروبريتي هادو في هاد لابليكاسيون هادي. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.